oh واشكره واتوب اليه واستغفره واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له لا مثل له ولا مثيل له واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وامينه على وحيه الذي بلغ الينا الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الله به الامه وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ما اتصلت عين بنظر وهو عقل بخبر وسلم تسليما كثيرا كثيرا فما بعد أوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله عز وجل فاتقوا الله رحمكم الله اتقوا الله ما استطعتم لا يكلف الله نفسا الا وسعها واعلموا ان التقوى بلاء الحسنات فمن لا تقوى له في هذه الحياه الدنيا لا سعاده له في الدنيا ولا نجاه له في الاخره والسعيد من غفر الله واحسن تعامله مع ربه والكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الاراذيل عباد الله تهيئوا للقيام امام ربكم جل في علاه تهيئوا للقيام امام ربكم كما ورد في القران فاما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي الماوى فستسالون عند ربكم عن جميع الائه عليكم ونعمائه لديكم تهيئوا وتفرقوا الى الله تبارك وتعالى بانواع الطاعات واجتنبوا جميع المعاصي والذنوب فان من زرع في الدنيا معصيه فسيرى جزاءه ومن زرع في الدنيا ثوابا فسيرى ثوابه عباد الله فقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا ما كتبه الله لك وأن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء إلا ما قد كتبه الله لك رفعت الاقلام وجفت الصحف الى اخر روايه وفي روايه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال: من نفس عن مؤمن كربه من كرم من الدنيا نفس الله عنه كربه من كرم يوم القيامه ومن والله في عون العبد ما كان العبد في عون اخيه وفي روايه من تواضع لله رفعه الله من تواضع لله رفعه الله عباد الله ان سنه النبي صلى الله ان سنه الله تبارك وتعالى لا تبديل لسنته ولا تبديل لكلماته الا وهي الجزاء بالاحسان وهي الجزاء بجنس العمل كما قال الله تبارك وتعالى هل جزاء الاحسان الا الاحسان فمن تواضع لله رفعه الله ومن اقبل الى الله اقبل الله اليه اكثر اقبالا ومن اعرض عن الله فالله غني عنه وهو معرض فاعلموا فاعلموا من يفعل مثقال ذره خيرا يره ومن يفعل مثقال ذره شرا يره بارك الله لي ولكم في القران العظيم ونفعني واياكم بالايات من وديه الحكيم أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله, الحمد لله. على الإحسان يشق له على توفيقه وامتنانه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله واخوانه وخلانه ومن سار على نهجه واقتفى اثره واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى في السر والعلن وذروا الفواحش ما طهر منها وما بطن يقول الله تبارك وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبده ورسوله وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا محمد وازواجه وذريته وصحبه وعفته واهل بيته ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير القلوب قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم او كما قال عليه الصلاه والسلام. اللهم ان الحق حق وارزقنا اتباعه وان الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهدي والهدى انك على كل شيء قدير. اللهم اجعل لنا المسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا <مهار> <مهار> ومن كل <سؤال> بلاء عافيه، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وفك اسرانا واسرى المسلمين، واقض الدين عن المدينين، واحم حوزه الدين، وانصر <مهار> الاسلام <أهار> والمسلمين، اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان، اللهم امنا في اوطاننا اللهم <سؤال> آمنا في أوطاننا وأصلح لنا أئمتنا وولاة أمورنا اللهم <سؤال> لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عليه درود و سلام ہو مصیور درود

যদি নামাজ শুরু হয়ে যাওয়ার পরে ডানে পাবে যদি খালি জায়গা থাকে তাহলে এমন ভাবে চেপে আসবো যেন মসজিদের মাঝখানে দিকে চেপে যাবে অর্থাৎ যারা উত্তর দিকে আছে তারা দক্ষিণ দিকে চাপবো যারা পাকিস্তান দিকে চলে আসা যায় যারা দক্ষিণ দিকে আছে তারা উত্তর দিকে চেপে আসবো যেন সেন্টার থেকে তাদের একটা পুরোনো কাতার সোজা হাওয়া ياك تبغي إدي غنيه، شقيقة الله <سؤال> أكبر الله <سؤال> أكبر الله <سؤال> أكبر الله <سؤال> أشهد أن لا إله <سؤال> إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استغفر الله استغفر الله الله اكبر الحمد لله رب <applause> <applause> <الحمد لله> العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الله آه آه سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعي فجعله غفا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنب الأشقى ويتجنب الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله سمع الله من حيلة الله Allah'u ekna Allah, Allah. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنحمت عليهم غير طيب المغضوب عليهم ولا الضالين oh. <applause> هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريح لا يسلم ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لصحيح راضية في جنة عالية لا تسمع في فيها لا فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ودمالق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا وإلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سفحت، فذكر إنما أنت مذكر. لست عليهم بمسيطر الا من تولى وكفر فيعذبه الله من الاكبر ان الينا اياكم ثم ان علينا <applause> حسابه الله سبحان <من> الله من <applause> حمده الله الله أكبر الله أكبر Oh. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضى نفسه وزينة عصره ومداد كلماته سبحانك لا تحصيت من عليك أنت كما اثنيت على نفسك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا الله نسألك الهدى والتقى والعفاف ن <coughs> ایا اللہ ہم را ایمان دے اللہ الحبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے اللہ ہم را ادرش اپنوارن ہورن کو کوشش کر رہی ہوں امین اے اللہ ہم را باور شکرت دیجیے

পরীক্ষা দিয়ে অতিক্রম করছে পরীক্ষায় উত্তীর্ণ হওয়ার মা আমাদের প্রত্যেককে ইবাদের যে দাবি বিবেকের দাবি

আপনার আমাদের মহাপর আমাদের দূরে সরা আমাদের একসাথে থাকা প্রত্যেকটি জিনিস যেন আপনার সন্তুষ্টির উপর ভিত্তি করে হয় আপনাদেরকে সেইভাবে লাভ করে আমাদের দেশের প্রত্যেক শ্রেণীর লক্ষ্যে

ইচ্ছা করে তার ব্যাপারে আপনি ব্যবস্থা গ্রহণ করে তার ব্যাপারে সকল نمبر توفیق دان کریں شکور کی سوچتو نمبر توفیق دان کریں جنہا ظالم ظلم تھی کسی ہے اسے جنہا مظلوم تر حق کی تھی ہے پائے رحمان جنہا چکرت تو کریں جنہا تھی کسی ہے اسے اے اللہ میں پلی کو نعمد دعا ہونا جات کے قبول منظور کو رب الحمد ہوا کم آپ کا رہا ہے صدیبہ وصلی اللہ علیہ وسلم وبرک سیدنا محمد وآلہی وصحبہی اجمعین والحمد لله رب العالمين امين برحمتك يا